الجبال. يما دحقه شلون الكهرباء تصقع. انت مو ذيب المنطقة. شنو هو؟ ذيب المنطقة. ولا مال جبال، بس هذا البرد فيه. بس مع الاجواء الشتوية هي هيج بدها. شتوية بدها الحار. شبيك متقلص من تقدر تمشي؟ حياتك ما شايف مطر؟ بعد هسه تونا بدينا. والله يا ابو غيث. تدرين ايش سوى مرة؟ إيه. طريقه من خبزه بنعالاته، قام غيث طلع النعالات من هذاك الرجال حامي. ماكو ثلج، إيه. هاي ليش؟ ماكو ثلج. ها؟ ثلج ماكو. على اساس هل اليوم يجي. ابو غيث قول له ليش سد الباب؟ اي لا يسد، لا شنو ما يسد الباب. ما يحتاج. عادي خليه يفتح. لا سده، ما يحتاج، خليه هيك. وشنو ما يسد الباب؟ ليش خايف قاعد هيك؟ انت ليش خايف قاعد هيك بالسؤال؟ يا ولد تهزهز تهزهز. بعد ما بعد ما بعد ما صعدنا، بعد ما تهزهزت. يا ولا رحمه خرب عالي يا مسكوه عطرنا بالجو. بعد ما تهزهزت. يا ولد هي هاي الونسه، يا ولد ايش فيك يا ولد؟ يا ولد وقفيني انزلي منه. وين تنزل؟ يا ولد انزل، امانة الله ما تخلص عدد. بعدنا ببداية الطريق، بس ليش قاعد هيك؟ بس بالنسبة للمتسلق مال يا الجبال. ولد اكو متسلق يتسلق هيك؟ لا انت شلون يتسلق المتسلق؟ قطعت هسه. شو يصير؟ شو يصير؟ كل شيء ما يصير. بس افتح الباب بدي انزل. ها بعد قامت تهزهز. الهوا يلعب. هاي بعدنا ما صعدنا. يا ولد وراح. بعدنا بالبداية ابا. بعد شلون قامت تهزهز؟ باوع. هسه. باوع، ترى هو سلك بس قاعد هيج على السلك طبعا. بعد. والله مو مكلم بيها يعني السلك. رحمه يا ولد احكي ما صعدنا يا معوده. ايش بيك انت مو رجال؟ يا معوده من قال لك؟ ما تدري من قال لك؟ حطك بوقتك انا صعديك. ابو غيث. يا يما دحك بلا وين صعدنا خرب بليز. تدري هسه اذا وقعنا شو يصير؟ استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، يا يما يا يما حبك يا يما، استغفر الله يا ربي، اللهم يا رب استغفر الله. يا ولي البارحة خنتك ويا سعاد، امانة الله سامحيني. لا عاد خد تقلب، ما دام هي هيك خد تقلب. سوسن راس. علي وعلى اعدائي. امانة الله سامحيني. بعد سويت. ماكو، بس هي وهاي بنيه هم اسمها رندا ما تراسلت. هسه يعني تردني احللك؟ ثلاث بنات راسلتني البارحة بدون علمك. تردني احللك مو؟ حلليني وهبيني. يوسف. يا يما دحق وين؟ وين صعدنا؟ كم صقوعه وين تريدين بيه؟ سلامك يا حبيبي، الله يحفظك. هزيها شوية نور. يا بل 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 بل. ها؟ لا والله قلت لك انا طلعت لري البارحة ومش ودحق غير المنظر غير ما يخبل. فاز قصدي يعني. يجنن. اي اكيد، لا شنو؟ شلون امسح؟ لا حاله عاد هو ورط نفسه. واو. بالضبط والله والديك، والله يا صحيح. لازم تقوي قلبك، لازم. فاتتني ما جبت مصلايه وياي. لازم ضروري تقوي قلبك. اقرب صلاة. اقول لكم شو هذول شفتهم ماخذين مخاديد وبطانيات. نامون فوق، نامون فوق ولا هذا. بس دحق وين صعدتني، بس دحق بشرفكم دحق. دحق. دحق وين صعدتني، دحق خذتني فوق. دهاك خذ لك ice coffee هسه امورك فوق. شنو وين شو اسمه طيب. coffee؟ هم وين جبتيها؟ هاي وين ما اروح جنطه يا ولي. هاي ما اقدر اتركها، ما اتركها. وانا راح هسه راح اتركك انا. والله على هالجايه هسه اتركك. يمكن راعيني علاقتي فيها راح ودعك يا طلع ولد. طلع ثاني بس يا ولا اكو ثلج فوق. اوه جينا بهالبرد يا ولد، انت خبله خبله انت. حق قعدة الصبح. يعني يا ولا ادري قاعدة ب 12 تجيبينا هيك. يعني انت ما ادري عن صعدة الفريق؟ يا بالش ما ادري ان انا بهذا الفرفريك ما ادري شنو انه مصعدتنا هسه أنا بس دحق وين ليش مصعدتني. خايف انت؟ يا وليش خايف؟ اكو واحد يجي هسه دحق راح نطب القيم. بعد هسه راح نصعد بعد. يا ولد القيمة، ذاك القيم بالجبل راح نطب القيمة. احنا انت وين بصعدتنا؟ وين تريدين بيها فوق؟ انت وين تريدين بيها فوق؟ ثلج ماكو يا ولد، تدورين ثلج، ما قلتي لي. الثلاجة افتح لك اياها، الفريز متروس ترس، واحط لك اياها بهالثيله والعبي، خرب عينك. ما ادري ماكو ثلج، عبالي اكو ثلج، قلت نصور بالثلج قبل ما. يا ولد والله انقطع وقعنا هنا، أنا ما تضحكين الحجار يا يما. قول يا الله، قول يا الله، الامور طيبه. يا ولد ونعمه بالله رب العالمين، يقول لك الله انطيتك عقل فكري، مو تصعدين بهذا الفلفريك مثل شو اسمه. يابا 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 يابا. زين ارفع ايدك، خلي الناس تشوف. يابا شو تشوف يا ولد؟ شوف جمدت. المنظر ولا هو ضباب. اكو احلى من هذا المنظر؟ دار علي اني اللي شايف نفسه حلو. اوي اوي. عم بس ضربت راجلي. بس مع اسناني تجنن. هسه عش تضربين بي عش؟ دا ادفيك. اقسم بالله عش تضربين. ضرب الحبيب مثل اكل الزبيب. يا ولد بس بالنسبه لو سويت بي انت. ماكو زبيب فاضربك، شو اسوي؟ بردت. ادري انت ايش فيك بس تتعب بيا. وفي. انا اليوم جينا نقضي شو اسمه هذا، شو اسمه، جبت مرتي اونسها، مريتي سر سعادتي، اخذتها روسيا البانجار سورس. احنا هسه بجبال كان بوربون دندايس بروسيا. راح نعصى فوق بالجبل. ايه كذب، احنا بربيل شباب، كذب، هاي اربيل يعني مو روسيا يا يابا. إيه. هيك الخمش على بوزك على هالدقه هاي جبت لنا اياها بهالبرد. ما ادري ماكو ثلج، عبالي اكو ثلج، قلت نصور بالثلج قبل ما. يا ولد والله انقطع وقعنا هنا، أنا ما تضحكين الحجار. هلا والله شباب، طبعا انا مو بروسيا ولا بدولة اوروبية، انا بكردستان العراق باربيل. تدرون الثلج، الجمال، الطبيعة، يعني انت عمرك خسارة اذا ما جيت سفرة لاربيل. بس شوفوا لي هاي المنظر، شوف، شوفون هذا كله من الثلج وما ادري شنو هو، والمنظر ولا غلطة. بس اعذرون ما اقدر اصور. وين الثلج؟ تكذب عليهم. سد بوزك، سد بوزك، سد بوزك، جبتيني بهالبرد. دحق المنظر يخبل، بس شنو بارده، يعني لازم واحد اي هيك يدفي نفسه، اي هيك. يا يمه يا بنت تعالي ناخذ صوره يا ولد، جرشت يا ولد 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 ولد. ايه لا تظل ملطلط. اشكرك، اشكرك على حسن اخلاقك. يعني تفضل، يعني سفره و4 ساعات على مود اشوف هاي شيء. يا ولد ايش بيك انت يا ولي؟ رب ابليس يا ولي، لو قالت لك كان ماخذك على عمامي عندهم 44 هايشه. ليش مدري عبالي اكو ثلج. يا ولي وين اكو ثلج؟ مو هنا هوايش. يا ولد قام ما يمشي، نو بقف، نو بقف، وقف. يا رب ان شاء الله نوصل بالسلامة. لا تخافين، انا وياك. انا ما خايفة، انت موجود. ما اقدر امشي انا، ما اقدر، ما اقدر انزل. ليش؟ عملتها. حتى انا هم. صدق قلبي راح يوقف من الخوف. إيه، قلبك يوقف بس مو تشخين علينا. لسانك كيف. ايش قد بخاف اوصل؟ ايش ما ادري وجه عطل وقف. بس ليش جاي صورنا من جوا؟ مو كافي بالضيم اللي احنا فيه؟ يلا. ما اريد، عوفني صورني اصلا. قلها يم خدود، يم خدود حمرة وكبيرة، بيد الزم خديدك واشرب عصيره، اقعد وياك على الحصيرة وانام ولا وش اسمه ابد ما، ويوميا اشوفك اني بالاحلام. الدنيا برد ومطر وقيم، وعفت فيروز وتذكرتك يا احلى فيروزاتي. يابا. صعدت بهذا الفركليك، صار اصعد لك بالفركليك، حلو؟ ليش مو عطل؟ كان البنات بصفي قاعدات بس مو وياي، يعني بنت بالهذا في الفريك اللي بصفي. كان انا اشوفهم هزتني القيره، القيره هنا اشتغلت، هزتني القيره فول، وافتح لك الباب ذاك المسافة تقريبا مترتين، صعدت فوق الفركليك، كان طلع شنو فن شنية طبنا طابت لك وين؟ طابة بهذا مال الكهرباء وخطيه وعاصي.